اخوك المعلم جابر ابو سيد. قول له عم جابر كده السنه دي الحلاوه اسعار ايه؟ الحلاوه السنه دي اسعارها حلوه، بتبدا من 60 جنيه، حلاوه جميله تتاكل، حاجه فخمه واشكال والوان حضرتك زي ما انت شايف كده. ايه الفرق بين السنه دي والسنه اللي فاتت؟ الفرق بين السنه اللي فاتت والسنه اللي فاتت مش كتير يعني. يعتبر بتاع 5 جنيه مش اكتر. احنا هنا بنبيع نبدا من 60. قول لي بقى معلم، في عرايس بتاعت المول بتاعت زمان كده؟ لما سعادتك العرايس بتاعت زمان خلاص بقى الدنيا بتتقدم، دلوقتي في عروسه بتنور وبتغني وبترقص. كل زمن وليه زمن سعادتك، احنا في تكنولوجيا، في حاجات جديده. دي سعادتك العروسه دي بتنور، وفي عروسه بتغني وفي عروسه بترقص. بكام العروسه؟ مش كله سعادتك، بتبدا من 50 جنيه وانت وطالع. حلاوه اسعار ايه؟ الحلاوه السنه دي اسعارها حلوه، بتبدا من 60 جنيه، حلاوه جميله تتاكل، حاجه فخمه واشكال والوان حضرتك زي ما انت شايف كده. ايه الفرق بين السنه دي والسنه اللي فاتت؟ الفرق بين السنه اللي فاتت والسنه اللي فاتت مش كتير يعني. يعتبر بتاع 5 جنيه مش اكتر. احنا هنا بنبيع نبدا من 60. قول لي بقى معلم، في عرايس بتاعت المول بتاعت زمان كده؟ لما سعادتك العرايس بتاعت زمان خلاص بقى الدنيا بتتقدم، دلوقتي في عروسه بتنور وبتغني وبترقص. كل زمن وليه زمن سعادتك، احنا في تكنولوجيا، في حاجات جديده. دي سعادتك العروسه دي بتنور، وفي عروسه بتغني وفي عروسه بترقص. بكام العروسه؟ مش كله سعادتك، بتبدا من 50 جنيه وانت وطالع.